السلام عليكم جمهورنا، مساكم الله بالخير. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ زينين ان شاء الله. اليوم وياكم حيدر دعدوعه، يسلم عليكم ويمس عليكم بالخير ان شاء الله. سلم عليهم حيدر، سلم على الولد. يلا شلونكم؟ شلون صحتكم؟ زينين ان شاء الله. يلا حبيبي. السلام عليكم، السلام ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شلونكم؟ زينين؟ خير. عافيتك، امورك زينين؟ شو اخباركم؟ شو رايكم؟ ان شاء الله زينين. زينين. انتم بخير؟ انا بخير ان شاء الله. ان شاء الله بخير، العافية ان شاء ان شاء الله. الله اليوم اسمعكم شعر. شعر. يلا اقرا لهم. يمه. ولا يمه الحب يمه. الحسين ما شفتك. الله الله. لعينك ما لعيت الصروح من الصاح ولا العبي. ولا يمه. الله الله. ولا يمه وصلت العين ولا يمه. الله الله. لو نح لو ونه. لا ما يحكلنا الك ونه. عافية. ارجع. شلونكم غاتي؟ شو اخباركم؟ شلونكم زينين؟ نمسي على جمهورنا الكريم من كافة انحاء العالم، من امريكا، من استراليا، من الدنمارك، من بلجيكا، من السويد، من فنلندا، من استراليا، من جميع الدول، من تركيا، هاي الدول الاوروبية، يعني حتى اللي اكو دول يعني ما اقدر اذكرها، يعني انسى اسماها حتى الصين. يعني حتى دارفور هم نسلم عليهم. والدول العربية والخليجية، من الكويت والبحرين والسعودية، والدول العربية أيضا اللي جوارنا، الأردن، سوريا، كل الدول نمسي عليهم بالخير. وحيدر يسلم عليكم. وحاب انوه على فد شغله، احنا ما عندنا ترى حساب بالانستغرام. اخواننا الخليجيين يدزونا رسائل، واكو ولد مسوي صفحة باسمنا، باسمي انا وباسم حيدر دعدوعه، يعني باسم حيدر دعدوعه ومسمي اسمه باسم طالب الحلاق. ما عندنا صفحة بالانستغرام، بس صفحتي الخاصة بي اللي هي صوره رسم موجودة، اما صفحة باسم حيدر بالانستغرام ماكو. هاي ننوه لاخوتنا الخليجيين، لان هذا الولد قاعد يسوي سوالف مو حلوة، يسوي امور مو حلوة، فاحنا ننوه يا جمهورنا اللي قاعد يشاهدونا، تطبون على هذا اللي عنده صفحة بالانستغرام، يروح على هاي الصفحة مال حيدر دعدوعه يكتب عليها مزيفة، لان احنا قررنا بعد ما نسوي بث ولا ننشر، لان اكو امور قاعد يستخدمونها يعني بانفسنا احنا، بصيغتنا احنا، بصيغتنا يعني فيسيئون لنا، فاحنا ما نحب نسيء لاي واحد. يا اخواننا يا مشاهدينا الكرام، اذا تريدون نتواصل معاكم ادخلوا على هاي الصفحة، يا اما تهكرونها يا اما تكتبون عليها مزيفة حتى نبقى نتواصل وياكم، اما تقولون لا والله احنا بعد اليوم اخر بث مباشر ونسكر الموضوع، وانتم بعد بكيفكم. هو قاعد يقول كل منشور، اي منشور، اي منشور احنا قاعد ننزله هو قاعد يرسله. مو بس هاي الصفحة، كافة الصفحات. اي كافة الصفحات، لان احنا ما نريد نقدم اساءه لواحد، احنا هذا حيدر نتعامل وياه بالحالة الانسانية، فما نريد، والناس بدات تعرف بينا. ونشكر الاخوة عائلة ابو فيصل من دولة الكويت، الله يحفظهم، اللي فرحوا حيدر وجابوا له هدايا، جزاهم الله خير الجزاء. يلا حيدر شوي احكي وياهم، انا هم طولت عليهم يعذروني. يلا حيدر، يلا قول لهم شلونكم، شو اخباركم، دير بالكم من الصفحات المزيفة. مشان كلام حيدر دعدوعه. مشان كلام حيدر دعدوعه شنو؟ قل له حيدر. ايه كمل حيدر، كمل حبيبي. شنو حيدر دعدوعه ناشره بالفيس. ايه وانشر عن خاطركم وزركم. انا قلبك انا شنو؟ دق لي انا تعبان، انا حتى فرح الجمهور. الجمهور ايه بالخارج بالعارض، عارض وبالداخل. والداخل زين، ما عنده اي سؤال اي شخص. ابد. زين حيدوري سمعهم شعر شما يريدون حيدر حبيبي. هاي يلا يلا شماي يريدون. شماي. شماي وصل 6 ايام. الله. 6 ايام لو نوح لو ونه. لا ما يحكلنا الك حلو حلو حيدوري. حيدوري بارك الله فيك، الله يحفظك ان شاء الله. مسا على الولد بالخير اللي الجماعة اللي جاي يعلقون. لما نشكركم ونشكركم ان شاء الله. وستور محمد وعيد. وحتى ترى شبابنا حتى اللي يعلق تعليق مو زين انتم ردوا عليه، انا بعد ما اقدر ارد عليه، يعني اللي يعلق تعليق مو زين انتم عرفتونا، انتم جمهورنا بكم مليون مشاهد، اللي يعلق تعليق مو زين انتم من يمكم ردوا عليه. بس قلة يعني هو يعني مثلا بالالف واحد يطلع، انا اذا واحد يطلع هم ماتينا ضوجا وعالضجوه. واحد يعني احنا نعمل فعل خير لهذا الشخص، يجي واحد يقول انت هيك وهيك تسوي بي. اللي يسوي هيك انت رد عليه من يمك، ما حاجة انا ارده. زين قل له حيدر رد عليه، رد. قل له لك ونه. رد. لك ونه. قل له رد بعنف. ولون. عافية حيدر. يلا. واضح حيدر اليوم هم اخونا وصديقنا وحبيبنا. هو لو ما احنا ترى ما يوصل لهيك مرحلة والناس تشوفه وتدز له هدايا. الناس شافته من خلالنا وبدات تتعامل وياه وتتعاطف وياه. احنا قلنا الضحك والفكاهه لها حصة، لكن الحالة الانسانية فوق كل شيء. اكو ناس قاعد تمشي باسمنا، واكو هم حلاقين قاعد يكضونا ويبثونا بث مباشر زين حتى يزينونا وهاي. فما تابع. اللي يريد يسوي صفحة خليه يسوي، ما يخالف، بس لا يسيء للاخرين، لا يحكي باسمنا. انا مرات يدزوا لي رسائل يقولون انت تتجاوز علينا وكذا، انا ما اتجاوز على واحد، احاكي الناس بصيغة حلوة وكذا. ومرات هم انا مرات ما عندي مجال اشتغل، تشتغل يعني احنا مرات يصير عندنا مجال، فنقول لا تسيئون لاي واحد من خلالنا ومن خلال حيدر دعدوعه. اذا تبقى هيك الاساءة تتقدم للناس، انا منا وهيك بعد ابطل نقطع بعد، وانتم بكيفكم انتم تختارون، ردوا عليهم. وخاصة الاخوة اللي بالانستغرام اللي عندهم، خلي يردون على هاي الصفحة اللي قاعد يتعامل ويا الناس معاملة مو زينة ومردودها علينا احنا، فانتم بكيفكم. يلا حيدر انا طولت عليهم وما حكيت، انت احكي وياهم حيدر، اقرا لهم شعر، قل لهم شماي يا تنشد زرار الزيج. يلا حيدر. شماي علي تلتم وصيح بصوت. الصوت بس دعيت شماي. الله الله. على 6 ايام. عقب ما عدل 6 ايام على 6 الك ونه. الله الله. يا حبابي وبناتي يا على راسي قبي. الله الله. والمذبي والناس ما مذبهم. احسنت. لكم ونه قلهم. مسرح النجاح كان دزنا. طبعا احنا دزونا هواي دعوات مثل مسرح النجاح وغير مسرح النجاح، هم نخاف عليه وهم ما نقدر نطلعه بالتمثيل. اي هواي اخوه مثل اذاعات قنوات، هم يعني حيدر هم نخاف عليه، واحنا هم ما عندنا مجال، تعذرونا هم.